بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخواني أخواتي، مع وصفة جديدة. اليوم غادي نقدم لكم طريقة تحضير ورقة البسطيلة على طريقة هدى اليداري. والآن غادي نمروا للمقادير. واحد زلافة ديال دقيق الفرص، قبصة ديال الملح، القليل من زيت المائدة، كأس ديال الماء البارد. نمر إلى طريقة تحضير العجين. نصبوا الدقيق في الإناء، نضيفوا ليه قبصة الملح، نضيفوا ليه الماء، نبداو نخلطوا في العناصر. نطربوا الخليط مزيان باش ما يكونوا فيه كويرات الدقيق، ومن الاحسن الا كان طراب كهربائي. بعد ما طربنا الخليط مزيان كنغطوه بالبلاستيك الغذائي وكنتركوه لمدة 5 دقائق. الان غادي نمروا لطريقه تحضير ورق البسطيله. كنوضعوا واحد الكاسرونه كنديروا فيها الماء حتى كيغلى مزيان، وكنديروا فوق منه المقله وكنبداو نوضعوا على هذا الشكل.